السلام عليكم واهلا بكم في حلقة جديدة. اليوم جايبه لكم حل لكل المشاكل اللي بتصيب الكبار وكمان الاطفال. هيوفر عليكي فلوس كتيرة جدا، لان زي ما قلتلك كده ان هو حل للكبار والصغيرين. هو شراب كحة طارد للبلغم، بيساعد في تخفيف اعراض نزلة النزلة، زي الالتهاب اللي بيصاحب الجهاز التنفسي اللي بيكون دايما معاه سعال. كوبان للاطفال والكبار من الادوية الحلوة كمذاق، هيستطعم بيها الصغيرين فهيقدروا يشربوها من غير ما يعذبوكي او يتعبوكي. وكمان الكبار بداية من عمر السنتين. الحلو فيه ان هو خالي من الكحول وخالي كمان من السكر، ومستخلص من اوراق اللبلاب الناعم. من اهم فوائد استعماله زي ما قلتلك ان هو علاج فعال في التخلص من للبلغم، بيطرد البلغم بشكل ممتاز، بيساعد في تخفيف اعراض الالتهاب الجهاز التنفسي. هيبقى مناسب كمان جدا في فصل الشتاء ومع انخفاض الحرارة والبرد اللي بيبقى بيصيب الاطفال، واللي بيبقى فيه حالة من العدوى كبيرة جدا. كوبان كمان بينصح، يعني نقدر نستعمله للاطفال بقى فوق عمر السنتين. آه، وبيبقى فعال جدا ان هو يخفف من الالتهاب الجهاز التنفسي. بيحتوي على حقنة كده بتيجي للجرعات ملائمة للأطفال، عشان يحدد لك بالظبط الجرعة من غير لا زيادة ولا نقصان. بالنسبة لطريقة الاستخدام، بيتم وضع حقنة الجرعات في الزجاجة المفتوحة، ونبدأ ندفعها كده بهدوء في الإزازة حتى يتم تثبيتها. المكبس يجب أن يكون في الحقنة في ذلك الوقت، ونقلب الإزازة رأسا على عقب بعناية، ونسحب السائل بهدوء عن طريق ان احنا بنسحب المكبس الى علامة الجرعة المختارة على حسب الجرعة اللي يحددها لنا الطبيب. ولو انت هتاخديه منك لنفسك فاهتم جدا بقراءة التعليمات الموجودة في الإزازة، ونعكس الزجاجة ونخرج الحقنة بهدوء، ونغلق الزجاجة بعد أخذ الجرعة. يمكن أخذ الشراب مباشرة عن طريق إفراغ الحقنة في الفم باتجاه الخد أو باستخدام الملعقة. وبعد أخذ الجرعة بنبدأ في تنظيف أجزاء الحقنة وقم بتجفيفها. دي الطريقة الصحيحة في استخدام كوبان. أنا شايفة إن هو حل مثالي لطرد البلغم وتخفيف أعراض نزلة الالتهاب التنفسي اللي بتكون مصحوبة بالبرد. الأطفال اللي بتتراوح أعمارهم بين سنتين لأربع سنين بناخد حوالي 2.5 ملي شراب 3 مرات يوميا. للأطفال عمر من 4 ل10 سنين بناخد 2.5 ملي شراب 4 مرات يوميا. للأطفال فوق سن 10 سنوات البالغين وكبار السن 5 ملي شراب 3 مرات يوميا. بس كده، هي دي معلوماتي عن كوبان. اتمنى تكونوا استفدتوا. لو عندك معلومات يا ريت تضيفيها لنا، هكون شاكرة جدا ليكم. اشتركوا في القناة وفعلوا رمز الجرس، ولو شايفة انك استفدتي في غيرك بمشاركة الفيديو مع الجميع.